السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. كيف حالكم يا أحباب القناة؟ صح رمضانكم وكل عام وأنتم إلى الله أقرب. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. اليوم رجعت لكم بفكرة سريعة اللي هي صنع أغطية الأواني الطينية باستعمال خيط الخيش. إذا كنتم لأول مرة تشوفوا قناتي نتمنى تشتركوا بها وتفعلوا جرس التنبيهات أسفل الفيديو وتختاروا كلمة الكل حتى توصلوا بكل جديد أضعه في القناة. ويلا على بركة الله نبداو الفيديو نتاعنا. اول شي نجيبو خيط الخيش. هذا انا شريته عند بائع لوازم البناء او الكنكاري، يدير ب 34 الف يعني 340 دينار جزائري للبقرة. فيها بزاف يعني راح نفدو به بزاف افكار رائعة وجميلة، فقط كونوا بالقرب من القناة باش تستفادوا. ثم نجيبو غطاء علبة حلوى الترك او اي غطاء قد يفي بالغرض على حساب الغطاء اللي يناسب القارورات ولا اواني تاعكم. نقصوا الجوانب لانه حب الغطاء يكون مستوي. نحدوا المنتصف ونعملوا ثقب اللي راح ندخله من خلاله الخيط نتاعنا. يعني فقط تبعوا الخطوات. راح نشكلوا علاقة بهذه الكيفية ونحاولوا انه نزيروا على الخيط مليح ونضغطوا عليه باش ندوروا على العلاقة الخيط نتاعنا مليح وما تنتزعش معانا. راح تكون العملية في الاول صعيبة شوية، من بعد خلاص غير تحكموا الشكل نتاعكم راح يولي يدور الخيط بكل سهولة. ملاحظة كي تستعملوا الشمع لازم ما يكونش ساخن بزاف، يعني لازم تخلوه متوسط الحرارة باش ما يفسدش شكل الغطاء. ونضغطوا على الخيط بإحكام ونبقاو ندوروا كل مرة حتى نغطوا كامل الغطاء نتاعنا بهذه الكيفية. مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا كيف الحال؟ قد غبت وإليك اشتقنا وانتهى بعدك صار وصال. مرحب مرحب. في القاعدة عملت دائرة أخرى، الغرض منها أنه تمسك لنا الغطاء وما يتحركش بسهولة كي نحطوه فوق أي شيء. الفكرة الثانية نجيبو قطعة من جلد السكاي ونعملو دائرة ونقصوها وتكون دائرة مناسبة لمقاس أعلى القارورة. مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا كيف. ونحدو المنتصف باش نبداو التغليف. هنا جبت البين اللي يستعملوه في فن المكرامي، حبيت نزين بها العلاقة تاع الغطاء بهذه الكيفية وندور الخيط عليها ونلصقها بواسطة الشمع مع الضغط الجيد باش نتحصلوا على غطاء دائري. لازم هنا تكون يعني تحطوا القماش تاعكم فوق الطاولة باش يساعدكم باش تضغطوا على الخيط مليح. نفس الشيء بالنسبة للغطاء البلاستيكي.
هنا كي نجو نقصوا الخيط تاعنا نقصوه بهذه الكيفيه، يعني بالجنب باش ما يبقاش خارج على الدائره ويكون الشكل متساوي، ونضغطه باحكام. ان شاء الله تكون لحقتكم الفكره. يسمعنا نغفر زلا نوصل أهلا لأن رمضان يجمعنا. نتخلصوا من الخيوط الزائدة دائما، وباش يحكم الغطاء بلاصتو نعملوا طبقة أو دائرة أخرى تحت، يعني لتحت تكون أصغر من دائرة الغطاء، وتقدروا تزيدوا طبقة أخرى باش تضمنوا الغطاء نتاعكم ما يتحلش وتغطوا به القارورة نتاعكم. هنا يعني هنا بعد ما لصقت الغطاء لصقت هذه الطبقة بالشمع، فوتت لي يومين وتنحت. لذلك أنصحكم يعني تشكلوا دائرة بالشمع وتلصقوها في الجلد نتاعكم بواسطة يعني غراء الخشب، ما تستعملوش الشمع. إذن هذه هي النتيجة اللي تحصلنا عليها. عملت غطاء آخر لكأس الماء، فقط هنا ما نحيتش الجوانب باش يحكم الكاس، وشكله جا هايل ومختلف، تغطوا به أي شيء يناسب مقاس الغطاء. وانتهى بعدك صار وصال. وهذه هي النتيجة النهائية لعملنا، لأضاف قيمة جمالية رائعة وتقليدية لمائدتي والأواني الطين اللي عندي. وخدمت هذا بنفس طريقة الفكرة الثانية باش نقدم فيه التمر. مرحب مرحب يا هلال أهلا أهلا كيف الحال قد غبت. وهذا المفرش كذلك خدمته بخيط الخيش، وراح تشوفوا طريقة صنعه بالتفصيل في الفيديو القادم إن شاء الله. إذا أعجبكم الفيديو ما تنسوش تحطوا لايك وتعليق محفز، وإلى اللقاء في الفيديو القادم، ودمتم في رعاية الله وحفظه.